النهارده معانا بوجي في حلقه خاصه جدا. هو انت بتكلمني انا؟ انا عايزك تهدى. وحلقه مهمه جدا صراحه، لان هي من الحلقات القريبه الى قلبي. يا حبيبي ده مش مكانك يا ابني، انت مش واحد بتشرب مخدرات. في مشكله بقالها سنين، فكره عدم تقبل الناس للمدمنين المتعافين في المجتمع. فكره ان انت تعافيت من المشكله اللي كانت عندك، سواء ادمان مخدرات او ادمان قمار او ايا كان ايه هو، ان انت ترجع تاني المجتمع، تروح تشتغل عادي، تروح في اماكن عامه عاديه. انت واحد بتاع مخدرات، ايه اللي يجيبك هنا؟ ايه اللي يخليني انا اجي هنا الاقي واحد زيك يا عم؟ انا عملت لحضرتك حاجه دلوقتي؟ يا عم انت واحد مش امن على انك انت تبقى هنا، عشان انت مش نموذج الواحد يشوفه، وانا مش فاهم ايه سر التباهي بتاعك بنفسك. ماشي انا بوجي، انا مش عارفه ايه يا عم، ما خلصنا. زي طالع لي على النت برضه للشباب وللناس، انا بطلت مخدرات، انا اتعافيت، انا بتاع، وتلاقيك لا بطلت ولا نيلت. ما ينفعش تثبت على فكره. بتعملوا ده ايه؟ يا باشا ده مكان بتاع ناس محترمه، مش ان هو يقعد ياكل بالطريقه ديت ويقعد يتنطط وانا بوجي ودوقني ومش دوقني. انا مش والكلام من حق ده اعيش زيك تمام؟ يعني؟ في ناس شغاله هنا تقول له لو هو متضايق. كل شويه كده عمال يتنطط. ايوه طب انا مضايق حضرتك في ايه؟ وعمل حاجه كويسه. انا مضايقك في ايه دلوقتي؟ فرحان بالحاجه اللي هو عملها. هو مش انا مش مدمن، انا متعافي، انا براحتي امشي في اي حته براحتي. بس شوف اللي انت عايزه عليا انا يا حبيبي ولا اي حاجه. الراجل بيقول له شوف اللي انت عايزه عليا، انا عايز احاسب لبوجي. يا حبيبي ده مش مكانك، انا مش داخل هنا باسرتي علشان الاقي حد زيك. اللي انت بتعمله ده ايه؟ توكل على الله. يا عم سيبني مش صح والله، اللي انت بتعمله ده مش صح. خد بالك يا عم، انتوا كده بتدوا فرصه ليهم ان هم يتبلطجوا على الناس. طب انا مش هرد على حضرتك عشان انت اسلوبك وحش جدا. وانت تعرف ترد عليا يا ابني؟ هو ناقص واحد مدمن زيك هيرد عليا؟ لا يا عم مش احسن مني، وانت تعرفت منين ان انت عشان تقول احسن مني؟ ليه يا عم؟ انت بتكلمه كده ليه؟ ما علشان هو مش راضي يحترم نفسه. مالكش دعوه بيه يا عم، اعمل الله، لا ما هل ده امن عليك انك انت تبقى هنا لما تخش تلاقيه؟ امن على اسرتك؟ يا باشا ده على عيني. هو ده مش كومباوند. ينفع حضرتك تجيب عيالك هنا وتلاقيه؟ نعم؟ يا فندم ده كان بيشرب مخدرات ده. لا انا ما بشربش، انا متعافي خلي بالك. انت نموذج ما ينفعش الواحد يشوفه. ليه ما ينفعش واحد يشوف؟ علشان ده واحد بيشرب مخدرات. يعني احنا المفروض ان احنا كمجتمع نشجعه ان هو بطل، ولا ان احنا مجتمع نقول ان احنا ما ينفعش نشوفك ولا يلا روح كمل شرب؟ علشان خاطر هو واحد لما يروح مكان يحترمه، مش يجي يقعد يتنطط وياخد جبن وبتاع، وبعدين عمل ايه هو؟ ليه اماكن يا عم يروحها يا عم. انت احسن منه فيها عشان انت تقول له ما حدش يشوفك هنا. قول له ده مدمن يا عم، ده ايه ده مدمن. علشان مدمن لا ده. بطل الله، ده على فكره احنا نشجعه على حاجه زي كده. ايه يا عم، ايه القصه العميقه اللي في حياتك؟ مالكش دعوه. شربت مخدرات وبطلت، شاطر يا عم، برافو. احمد زويل انت يعني. بوجي يعني اتفضل المفروض اديني المدمن درس اتعلم منك، اتفضل. المفروض المدمن المتعافي ده ما يتعايش وسط الناس. يا عم روح عيش وسط ناسك، ما تجيش هنا. هنا ده بتاع مين؟ نعم هنا ده هنا بتاع ناس محترمه، سيدات واسر يجوا يلاقوا ناس محترمه، مش واحد عمال يتنطط على القسم بتاع الجبن. اسلوبك ده فانت كمان ما تجيش هنا. يقول له باسلوبك ده انت ما تجيش هنا. ليه؟ والله ما تجيش هنا. ليه؟ انت شفتني اتعاملت معاك انت وحش؟ بأسلوبك انا بتعامل مع واحد زي ده. هو طلع فوق راسك دلوقتي عمل لك حاجه؟ يا عم هو مش هو عمل معاك حاجه؟ هو مش بص لك بصه مش عاجبني يا عم. يعني مش عاجبك ما تكلموش، ما تفضلوش كلمه. الله، انت المفروض انت تشجعه على يعني حاجة زي انت كده. مبسوط يعني انت كده يعني يا عم مبسوط كلمني، انا بالشوق اللي بالناس بكلمك. يعني. انا اللي يا عم ما بكلمك. تمشي ايدك بس، خليك انا اللي جنبك. بكلمك. ما أصل انت انت جنبك المجتمع اللي ما بعد ينفعش اذنك. تظهر. ليه؟ انت اللي باظ المجتمع ليه؟ ده باسلوبك ده بمنظرك. ليه ليه انت ليه ليه اللي انت لابسه انت ده اللي تبقى بوظ انت ده. امن، انت تبقى امن على انا لما نفسك. اشوف ده حاجه اسلم عليه وابوسه، لكن انت اللي بوظ المجتمع ده، انت اللي بوظ ده. انت خلاص يا عم، اللي خلاص بوظ يا عم، ده. اهو عندك اهو يا عم. اهو عندي عندك يا عم. احنا كلنا فخورين بيه. اشبع بيه يا عم، فخورين بيه اكتر منك. اشبع بيه يا عم. باشا بعد اذن حضرتك. خصوصيته ايه يا عم؟ هو وحش
حلو لنفسه بس. حلو قوي. لا ما هو اللي حضرتك بتقوله ده ما بيحصلش يا فندم. ما دام بيطلع ويعمل فيديوهات وبيعمل شو يبقى بيأثر في الناس. يبقى الله يسهله بعيد عننا. الله لا يا باشا، لازم احنا النماذج دي نقف قدامها يا باشا. انت مدح التلفزيون في قناه مش عجبك بتحولها، انت شايف واحد مش عاجبك يمشي سيبه كبر دماغه منه. لا يا عم سيبه ليه هو اللي يمشي؟ ايه اللي جايبه هنا يا باشا اصلا؟ هو يجي في اي مكان، اي حد يجي في اي مكان، احنا مالنا؟ يعني ايه يجي في اي حته؟ الله، مكان ناس محترمه، مكان يبقى ناس ده مش صح والله. محترمه يا جماعه. شوفوا النبي قلت له ايه يا الله يكرمك، حبيبي قلت له الله يكرمك يا حبيبي وكبر دماغك من اي حاجه. اشبع بيه يا عم، ما تطولش لسانك بقى يا عم، طولش لسانك يا عم. انا طولت لساني عليك. انا بحاول اخد منك. اسمعني، انا طولت لساني عليك. اسمعني، انا بحاول طولت لساني عليك. اتفاهم معاك. ما انا بتفاهم معاك، ما انا بتفاهم معاك، ما انا بتفاهم معاك. شكرا يا كابتن. اقسم بالله انت فخور واحنا الدنيا كلها فخوره بيك يا حبيبي يا وحش. فانت شكرا جدا لك. والله ده مريض، والله مريض. والله اقسم بالله مريض والله بجد. لا ولا يهمك، مش حاجه. حبيبي يا وحش. حبيبي على عيني وعلى راسي. حبيبي. لو عايز اي حاجه قول. حبيبي والله العظيم. انت راجل محترم. ايه يا جدعان؟ ايه اللي حصل؟ ايه يا عم؟ كلكم يعني ايه يا عم؟ ايه الحلاوه دي؟ كله تمام؟ بتشتغلونا يعني؟ احنا جايين تشتغلونا؟ الراجل ده معانا والراجل ده معانا، وانتوا بتشتغلونا؟ وانتوا الاثنين ما شاء الله عليكم. بس انتوا ليه بتشتغلونا طيب؟ عشان انتوا ناس 100%. لازم تبقى ايجابي 100 طيب. 100. لا بس انت معلم. الراجل ده معانا ما تقلقش. ايه يا باشا اللي انت بتقوله ده؟ انت بتمثل؟ لا والله يا عم ده كلام ما ينفعش نقوله لحد اصلا. اكيد ما ينفعش تقوله لحد والله. الراجل ده معانا والراجل ده معانا حقك ايه عليا. الاخبار؟ ايه اللي ضايقك من الراجل ده؟ عيب يعني، ما ينفعش. اكيد. انا شايفك يعني اللي هو كنت شويه وخلاص انت كان لازم ابقى انت مخنوق. انت اصلا الموضوع ده حاجه مش طبيعيه والله. اتكلم بقى عليه بقى طالما تبعكوا يعني. ايه اللي حصل مع الراجل ده؟ انا شفت الرياكشن بقى فاهم، عمال يزعق معاه وانت والمجتمع فانت المفروض تشجعه على حاجه زي كده اصلا. انت اتضايقت البوجي؟ طب ولا اي حاجه بس بطريقه يا نهار اسود. شويه والله وكنت اجيب لك البوكس. انت ما شاء الله يعني معاك بنوتك واللي هو مثلا ايه ما قلتش لا عشان البنت انا مش هتكلم. لا اقول لا ليه؟ ما هو الراجل غلطان اصلا، ده بيقول لك ما مش مكانه وبتاع، هو مش مالك اصلا عشان تحكم فيه.